بغى درب السلامة لا يجينا يا الربع. اللي عنده ابو حمد لا تقصرون، تكفون. تعاون عيال، ها triple يا عيال، تعاون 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 تعاون. Q عيال triple تعاون، ولا حد يخلي احد يلعب. يلا. مرحبا Triple S. عيال اصبر لين يجيب double. اصبر. ها. اسمع سعود. هلا. Q عنده قفاز عندك، خليه ينزل على اي ال double. عنده بس خليه ينزل في 30 خلاص. ثانية. 30 ثانية من ال double، وانا عندي اخر الثواني. الستش موجود، الستش. عيال ماني موجود. شيلوا شيلوا عيال وكبسوا، معلش. تكبيس تكبيس. إذا جيت 30. عيال ال triple، تعاونوا بال triple يا عيال. سعود. معك معك. عيال ابي غيوم، ابي غيوم، من معه ساره؟ ساره 30 ثانية من ال triple. يلا. خيمة مع قفاز سعود. اصبروا اصبروا، بس اعطونا يجي 30 ثانية، 30 ثانية يا ابو حمد. ها. اي 30 ثانية. الله يعينك يا Q. عيال 30 ثانية. هذه طال عمرك لكل اللي قاعدين يشوفوني الحين، اللي ما هو بقد الشيء قول له كذا اسمع. خلك على المدرج كان بسبب تشوفه شد ملعب الرجل واسلوبه ثبت حوبه واعطيها منهاج نشحر بها سيوفه. سجل. برمج وجوبه من شعلاتها ما بتلسع فرد حروفه لا من ازعاجه فلك يدبدب من دفوفه لو من سطعت واحد فوق الجدي تشوفه يقبلك المدرج وتحل الهنوبه لا تردون احمد السيد بتطالب وجوده والحصن. اقلب نجمه، اقلب نجمه، يعلمنا. واي. اسطورة نفسه نفسه. الستش اخر 20، بعد ال 20 Triple S، خلي اللي معك. ابو حمد، ابو حمد، ابو حمد، ابو حمد. نزلت قفازها. طيب Triple S بعد ال 20. يقول لي ماني مرتاح عليه. ابو حمد. لبيك. البيت في القريب، البيت في القريب. ان شاء الله خير، ما عليك انسان. اقسم بالله. ما عليك، تونا سعود. ها. تو عمر دخانها، من قال انها قضت؟ تو اصبر بس. حبيبي حتى ابو حمد هو ابو حمد يعني لهدن سكت ما سكت. تخيلوا هذا، اسمع دقيقة وانا اقول لك ما واليمة المجد والقبة سماها المن حولت الرابع انا ماني مرتاح للجولة ذي، بتشوفون كلامي انا افهم. سجاه. انفسنا الله خلق على المعزه نصيبها ماتنا الله رفع عزمنا زالها المرجله بيننا فنجالها يستدل نشرب بكيلها ما نشرب احذالها يسعى. كيو وسجه وبي وحمد، بيض الله وجيهكم ورحم الله والديكم ويجعل والديكم في الجنة، وافين ومجملين اقسم بالله. يا جماعة الخير. هاي بيض الله وجيهكم، واللي عند ابو حمد بيض الله وجيههم. اذان عند ابو حمد، اذان، الله اكبر، اذان الربع، اذان، صلوا على النبي، اذكروا ربكم، بنجيكم اصبروا، قولوا لا اله الا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، آمين. الذي سارة تربلس بلاك نيف يوسف ولا NBA عبد المجيد جميعا شباب، اللي عندي واللي عند فوبيا واللي عند سعود، عند أماني. ابو حمد، ما قصروا جميعا، ما قصرت. تستاهلون كل خير. سعود سبايكي، الله يرحم والديك. تستاهلون كل خير، ما قصروا اللي عندكم ما قصرت. الربع، ما قصرت، الله يحرم وجيكم عن النار، جعل بطون جبتكم جنة العين، بيض الله وجيكم. يلا الثاني سعود. راح. 1 minute، اصبر. راح يا وين وين 1 minute. 1 minute، كيف انا سنيت اذان كله 20 دقيقة وانت ما يا اخي انت تسني مستنى الاذان، اسمع، مستنى الاذان لانك انت لازم تستنى الاذان. عاد لو كرسلت ترى بقبر وانا معطيك mute عادي ترى. okay. استغفر الله. تبي تشير، تبي تكلم احد؟ يلا يا صح ابو حمد. بسم الله. سبايكي. ارحب. اسمع التكتيك. كيفاش سبايكي؟ كاش حركة، كاش قفاز، كاش والله نزلوا قبل شوي ثلاثة تقريبا، ثلاث قفازات. على الاقل تكبيس، على الاقل الشيء قليل. شباب تكبيسكم يا شباب، تكبيسكم يا عيال مع بعض، تكبيسكم مع بعض. يدورون قفازات ابو حمد. ما عليك منهم. انا ما عندي منهم انا، والله ما عندهم. قفازنا اخر الثواني من عندي. تبي اعطيهم قفازات من عندنا؟ اعطيهم قفازات. شباب مع بعض، مع بعض، على ال triple. تدري. على ال triple يا عيال. تدري لو يقولون ما عندنا قفازات، من نلعب بدون قفازات لعبت معهم والله. كي تبلوكي واحد يكون في ال live ما تطيروا ال live. والله يا سعود لما لو يقولون بدون قفازات اللي لعبت معهم. كذا نجمع لهم قفازات عن ام القوة. ناخذ قفازين الحين ولا ثلاثة ونحكم. انت من بتحكم؟ من ودك تحكم؟ انا طال عمرك بحكم سبايكي. روح وكل الله. اعرف لي خاطرك يا وحش. ما عليك، امورك طيبة. انا سبايك ولا فوبيا كلهم عندي. اعجبك، ما عليك. زلم. افهمك وانت على الدايري. زين، يقول افهمك. اسمع. هلا. يمكن يعيدون ترى. يا رجال وش يعيدون؟ انت بتروح تصلي، اعرفك انا. بعد الصلاة جيم، بعد الصلاة عادي ما في عادي. مشكلة. نفطر ونرجع يعني بعد ما عندنا شغل. ما في مشكلة. والله ما عندنا شغل. عندنا. والله عندي انا، والله ما اشرب. تونا مداومين ها؟ اي والله مداوم، انا توني جاي من اجازه والله. تعرف اول ما جيت من الاجازة كان الدوام ثقيل شوي، بس الحمد لله تاقلمت الحين. زانت الامور. الحمد لله، الحمد لله، اي والله. جعلها تزين لك. اللهم امين، الله يجعلها تزين لك بعد انت، اي والله. وياك. ارحب سعود، منور منور والله. بدو اي والله الاجازة ذي يا رجال، خذيت اجازه طال عمرك من الخميس والجمعة والسبت كذا، اليوم داومت الساعة 12. ما شفت حفلتي انت، والله لو شايف الحفلة. والله ما دريت انك بتسوي حفلة. يو سويت انا حفلة. يوم اكلمك لو معلمني والله احضر حفلة عقب ابث والله. لا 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 والله العظيم انا سويت حفلة ما علمت احد، دار ما دار. شو اللي احمد اخر 20 ثانية احمد، ها اخر 20 في 11 جعل من جابك يا الجنة. الربع ال double اللي بيجي هذا هو قد جا double ولا ما عاد في double؟ لا لا ما جاء، ما في double، الظاهر انه ما في. اذا ما في سعود نزل اثنين، ها ولا واحد يكفي. واحد يا رجال، شوف واحد بيجي. واحد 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 واحد. اقسم احمد بالله اخر 20 احمد، ها ورانا صلاة ورانا ذا، تخيل واحد يا رجال. بس شوف اذا الرجال بيعيدون، ها قول لهم بعد الصلاة نصلي ونرجع. ب 11. يا اخي اذا قيلون يطلع اصوات ترى عن ام الحالة. ما في double يا شباب. إيه، بينزل قفاز سعود اخر 20، لا تنزلون شيء. احنا ما هننزلين شيء، قاعدين نحتريك. ايه ما عليك زين، جاهز احمد اخر 20 triple S. اذا ما نزل احمد نزله انت. طلع اصوات يا ولد كندا، والله العالم يشكون فيني، يحسبون اني سويت شيء، لدرجة اني اتكلم قلت ترى هذا صوت قولون، قال هو الله يعطيك العافية، قلت والله. اي من القهوة، بس القهوة لازم، انا الدوام لازم قهوة. خلاص طلال طلع عتيبي خلهم معك. قفاز احمد بنزل احمد عيال انتبهوا. عيال تنزلون قفاز عند ابو حمد. عندي كيو حي والله حينك يا كيو. triple S وضع استعداد، بس عيال تاخر انتبهوا احمد عندك. يجحفلونا، انتبهوا يجحفلونا ثم يمكن يعلق ولا شيء. راح نزله احمد الحين. شكرا احمد. تعاونوا عيال، ها تراهم بيجحفلون مع احمد يا عيال. تعاونوا انتبهوا، تعاونوا يا انتبهوا، الربع، لا انتبهوا، يخلي والله. احد الحالة. انتبهوا كفو عليك تعاون يا يا رجل. سجاه. يا جحفل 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 يا عيال، جحفل شدوا شدوا جحفل جحفل شدوا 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 شدوا، لا ياخذون الفاصلة يا رجل. ايه مع احمد مع احمد يا عيال. كيو ساره. مرحبا وجعل من جابك الجنة. هاي عينك شكراً. كيو، اي بطل. احمد ساره، حي حي احمد ساره ب 11 بلاك الله يحرم كيو، وجهكم. حي والله عينك. يبطون جبهتكم جنة العلم جعل رزقكم لاول ما لاخر، بيض الله وجهكم. triple S طلال عتيبي BSM سجه ساره عقرب مهند 20 جوزيف لبى والله مكبسين عيونكم. ومشيرين ومسطحين، الله يحرم وجهكم عن النار، جعل يبطون جبهتكم جنة العلم جعل رزقكم لاول ما لاخر، بيض الله وجهكم يا اخواني. شكرا حي سعود حي حي. محمد الله لا يهينك ما يا أبو قصروا حمد. اللي عندك اللي اخوي، عندك تستاهل والله كل خير ولا العظيم. قصروا اللي عند سبايكي وفوبيا، هم يستاهلون كل خير. والله تستاهل كل خير يا حبيبي. يلا يلا عواف عند ابو عواف حمد عواف. كلهم. نفش باين باللي ما راح نفش. ما قصرت. السلام عليكم. والله ما قصرت. عليكم السلام، تستاهلون كل خير يا سبايكي وفوبيا. تعال استاذ. ما قصرتوا جميعا. سبايكي كيف من تبي سعود؟ عافية. ما سبايكي تبي وش تبي يا اخوي وش تبي؟ من تبي فيها؟ ابي سبايكي. سبايكي خذ سبايكي. سبايكي كيف حالك؟ الله يعزكم والله. ابو حمد غير خذها حصانه اليوم. الله يسعدكم بس شباب. والله ما اخذ حصانه حلوة هذه. ابو حمد انا يعني يا اخو انت اللي جبتني الجولة، انا كنت عبالي جبتني team معك، انت جبتني ضدك، كيف هذه ما تجيبني team؟ ما فهمت. قلت لك عادي عادي يا الربع ترى. إيه، انا ما احب نحبط ننزل. الجولة اخر طيب، نفذ حكم وروح. حتى انا بقفل. ايش ابو حمد جيبني انا على آخر والله شيء. جيت ارسلت لي الله العين. ارحب. خذها حصان انا عيان لعبت كرة قدم ماتش انا ميت. ما قصر والله فوبيا اللي عندك واللي عند سعود واللي عند ابو حمد، ما قصرتوا جميعا، ما قصرت ما قصرت. أنا ايوه سحبت قضيتك عندي والله لو قضيتك عند ابو حمد يا هو. يا رجال كلكم بالهوى سوا، ما درت عنكم. اضحك ما راح ارد عليك لان تربيتي. ايه واضح تربيتك ما شاء الله من يومك. الحكم الاول. بتقوم وتجلس يا حشرة 250. يا واد احترم، يا احترم يا زبال، احترم لما تقول احكامك تحترم اللي قدامك، فاهم ولا لا؟ حبيبي اسمع، انا دارس برا المملكة، انا دارس برا واجي اعلمك التربية. اذكر. ايوه يا ولدي، اذكر. اسكت انت، الحكم الثاني. اعتذر يا حشرة الان. اسمعني، انا مو انا اللي اعتذر، انسجن ولا اعتذر ولا اعتذر. اسمع، اقول لك حركة البزوطة وحركة المدينة ما تمشي علي. الحكم الثاني. اسلم. تاكل بيض؟ للاسف خسارة. للاسف للاسف والله. الحكم الثاني. هات احكامك. الترويشه. للاسف ما تغير الوضع، صرنا نتروش هنا في البرنامج. لا لا مستحيل تتروشون انتوا، هذا انتوا تتروشون في البرنامج، مستحيل. من يوم ما دخلت التيك توك ما عمري نفذت الحكم لاحد. ايش تتروش في البرنامج؟ وين رايح؟ الله يضيق عليك. وين رايح؟ راح التيك توك. وين رايح؟ التيك توك، تيك توك العب بالاحكام اللي انت تليق بيه، بس حكم انا اتروش مستحيل. عادي، في 1000 حكم ترى. القبضة 5 دقائق وتنطم. يحق لك فايز، يحق لك، يحق لك. شجرة نملة، شجرة نملة 5 دقائق. تذكرت شجرة نملة؟ أذكرها النملة والشجرة. الله عجل علي. كيف الشجرة النملة حلوة صح؟ شجرة نملة. يلا. طيب الحكم الثالث بين الحكمين، شجرة نملة والقبضة. وتقوم وتجلس 200. اوف عليك، ابشر. قبضة. اسكت. يحق لك فايز، يحق لك، يحق لك. ممكن ممكن تنطم. حبيت الكشخه اليوم، حبيت حبيت. وش مرسوم طلبات حبيبي؟ 2 برجر، 2 مليس على البيت، ارسل لك الموقع. اقول لك انطم وطبق. ايش راح تطبق؟ ايش راح تطبق؟ قبضه يعني جت على ايش يعني؟ هي كذا الدنيا ترى، يوم لك يوم عليك. اقول لك انطم، ممكن تنطم. عليك اسكت. ايوه ممكن تنطم. هذه ورقتك السوداء، هذه ورقتك السوداء، هذه ورقتك السوداء. ارفع رقبتك. شباب احسبوا ورقتك السوداء. دقيقة. ورقتك السوداء. 3:27. ايوه يلا يلا، خلي واحد يروح يصلي بسملة. على عليكم يا شباب. بلا بشكلك يا معفن، يا معفن. اسكت اسكت. القبضة يا لوح، مو كذا يا، هذه بطحة. القبضة يدك، يدك كذا، يدك يا لوح، يدك يا براس يابس، يدك كذا. البوكس وين البوكس؟ حط البوكس كذا تحت، البوكس كذا. هذه القبضة. ايوه ايوه، هنا ما تمشي الا بالادب. ما اسمعك والله. يدك القبضة كذا بالبوكس. ايوه هذه بوكس. لا كذا كذا البوكس كذا. Yes yes، break you now. بس اسمع، بس اسكت، بلا بشكلك، لا تتلكع يا، بلا بشكلك، بلا بشكلك، بلا بشكلك يا لوح. I break you now، I break، I break you. اسكت اسكت، بلا بشكلك. حبيت البدلة بس كشوخي. بلا بشكلك، اسكت اسكت. انا هنا اصفقك، اصفقك يا لوح. اسكت. بتنام مرتاح اليوم. ايوه اقول لك شيء، من يوم رايح، ما في فوز يا سبايك اذا شفت وجهي. يا سريرك. اسكت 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 اسكت. سريرك. الله لا خليك تعرف، خليك تعرف. اصبر. ايوه. ايه الجولات كذا يا أيوة. عليك. واحد من الاحكام لا خليك تاكل الملف، اصبر بس. شطه ولا بدون؟ بدون. ما شاء الله. فكرني برحمك تقول كذا بعيونك، والله ما ارحمك. مستحيل، قاعد احسب لك الدقايق. اسكت يا اسكت ولد انا بجيك. اسكت اسكت اسكت، ارحمني. مستحيل. فكر انك يعني تكذب علي يا سبايك جبه. اسكت. طريقك يدورك. okay. اسال عنك. مين؟ هو. وين هو؟ هو خويه. مين خوي؟ اخويا كثير. سمعت انك سويت حفلة اليوم، حفلة ايش؟ حفلة تخرج. كم دحين؟ 27 28 27 28 29 30، يعني باقي دقيقة. تبيني اسامحك؟ مستحيل اطلب السماح منك، مستحيل. اسكت يا جبان. مستحيل.